بعض الناس قالت حبك بدعة، بل قلت إني أرى في حبي الإبداعي. قالوا ستشقى، قلت حبا وكرامة تشفى بآل المصطفى أوجاعي. قالوا ألا تخشى كلام الناس سوا، قلت كلا لو أغلقوا الأسماع. قالوا إذن هذا فراق بيننا، قالوا ألا تخشى كلام الناس سوا، قلت كلا لو أغلقوا الأسماع. قالوا إذن هذا فراق بيننا، قالوا إذن هذا فراق بيننا. قلت إذن هاكم أسمعكم وداعي. قلت إذن هاكم أسمعكم وداعي سبب ما أشوف للفرقة. أنا سبب ما أشوف للفرقة. وداعي ترى يا حسين مو سهلة. أنا ترى يا حسين مو سهلة. وداعي صريت للبار متوجه. أنا صرت للبار متوجه. وداعي يثبتنا على حب ابن الزكية. سمعنا صلوات.